Hi مرحبا، كيفكم؟ من هون من ادمنتون، قبل ما اطلع على ال stage ب5 دقائق بدي اتشكر كل الشباب اللي ساعدونا بالسهرة اليوم. بتشكر جورج ميرزا كثير، خيي علي شقير كمان من لبنان الحبيب كثير، وان شاء الله بعد بكره رح نكون بتورنتو اكيد، حفلة ولعانة كثير، ومن تورنتو رح نروح على اوتوا، عندنا سهرة ان شاء الله يا رب رح تكون مميزة. ومن اوتوا حنرجع على مونريال، رح نختم جولتنا بمونريال ان شاء الله يا رب. بحبكم كثير انا. مو حلو.